السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخونا الرئيس حامد حمدان حميتي، الله ينصره والله يقوي. أنينا هنا مثل ما هو معروف في نيجيريا وفي الكاميرون، إخواننا كل قسمنا لهم الأدعية عشان النصر لأخونا ده، الله ينصره والله يحقق له مراده في السودان. عشان أنينا العرب كلنا صراحة كما هم قادة، أنينا ما لنا أي قوة، أنينا دائما نفتخر كل بهم. بس كل عربي من السودان وجيب يا نيجيري هنا في برنو State نيجيريا، كلنا نفتخر بهم. فعشان ده أخونا ده نقوم بهمة، والله يبارك الإخوان. حس حاليا سووا ياسين 100,000 وما زالوا مستمرين، والحسبنا 5 مليون من الخبر بدأ يا دقود أني مستمرين، ما وقفنا إلا كان سمينا النصر ده تحقق لنا، أخونا كب قاعد فوق الكرسي وكل الدولة تحته، وقت ذاك إن شاء الله نتوقف من الدعاء. كل كان هو أمر دقوني كانوا قال وقفوا. فعشان ده هسه حاليا الحمد لله لقينا ياسين 100,000 والحسبنا 5 مليون، والآيات هنا ورد الله ونصر من الله وفتح، نصر من الله فتح قريب بشر المؤمنين. وهناك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين، وأفوض أمري إلى الله. كل الآيات دي ده ماشيين بعدد قاعد لهم فوق ندور نسوين كل واد مليون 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 لتحقيق النصر لأخونا ده، الله ينصره. عشان أنينا كلنا فرحانين بنصره ده، نصره نصرنا عنينا. مثل ما قلت لك العرب ده وين كله. وهسه الحمد لله الاخوان هنا محارب اخيانا كلهم موافقين لك. الخلاوي هنا قسمنا الايات ديلا وقسمنا المصاحف كل في الخلاوي هنا في السناقين بسو القرآن كله عدد. هسه مستمرين ندور إلا كان لقينا 1000 ختمة حتى نقولها. أما هسه كل ما زلنا مستمرين في الخلاوي، قسمنا عدد الختمات بنية النصر. الله ينصر لنا والله يحقق لها مراده في السودان ده، والله يحفظها من شر الأعداء الداخل والخارج إن شاء الله. أننا وافقين معه بإذن الله تعالى، والنصر إن شاء الله قريب. ألا إن نصر الله قريب إن شاء الله. بارك الله فيكم، من أخيكم ومحبكم على الدوام الجوني مصطفى من نيجيريا في ولاية برنو، والسلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. اليوم يوم 1 شهر 5 سنة 2023، اجتمعنا بهذه الشباب العظيمة في نيجر وخاصة في جهر دفاع، لأن هذا الاجتماع خاصة بأخينا قائد القوات الدعم السريع محمد حمدان دقلو. الله أكبر. نحن نرسل لك هذه الرسالة، التحية الطيبة المباركة، لأجل رفعت رؤوسنا بهذه النهر والقوة العظيمة بهذه النصر. الله أكبر. رفعت بها رؤوسنا، وإن شاء الله هذه الشباب كلهم يلقوا لك التحية والإكرام، ونسأل لك الدين ونسأل لك الدعوة الصالحة أن تكون دائما منصور إن شاء الله بإذن الله، لأننا تتأكد نحن هنا معاك قلبا وقالبا، وإن شاء الله لك الدعوة الصالحة ولك النصر العظيم بإذن الله. وهذه رسالة لك إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. تعيش تعيش مع.